السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الحلقة الأولى بالنسبة للاستعداد للفرد رقم 1 اللي غنشوف فيه التصحيح ديال لي زيكزامان ناسيونو اللي كانوا قدام بالنسبة للدرس ديال ATP. إذا كنقترح عليكم اليوم أننا نخدموا ليكزامان ديال 2012 ليكزامان ديال 2012 SVT نورمال. دونك كاين 3 تيب ديكزارسيس خصنا نخدموهم. كاين لي زيكزارسيس ديال لا شين ريسبيراتوار، وكاين لي QCM la restitution des connaissances، وكاين الملتيبليكاسيون سيلولير ديال لي لوفور. غنخدم معكم في هذه الحلقه هذه غادي نخدموا لا شين ريسبيراتوار. في الدوزيام فيديو ان شاء الله غادي نخدموا الملتيبليكاسيون ديال لي لوفور، هو ليكزامان ديال 2013، ومن بعد غادي نخدموا تو سامبلومون لي QCM. اذا هذا ليكزامان هذا غتلقاو في اللين ديسكريبسيون، متفقين؟ غتلقاوه ديجا حطوا لكم في اللين ديسكريبسيون في واحد PDF. دونك غادي تخدموه بيان سور، وغادي نقول لكم بالضبط ان اكزرسيس في لين ديسكريبسيون. دونك في لين ديسكريبسيون غادي نحط لكم PDF بلس نيميرو ديكزرسيس. دونك هذا ليكزامان هذا عطاونا فيه لا بروميير كيسيون، هو عطاونا واحد لي دو سيلول، جوج ديال الخلايا، دونك سيلول في ميليو ايروبي وسيلول في ميليو انايروبي. دونك لا فيغور A présente une cellule dans un milieu aérobie. Par contre, la figure B représente une cellule dans un milieu anaérobie. وطلبوا منا في لا بروميير كيسيون هو نديرو كومباريزون. ملي كيقول لك دير كومباريزون خاصك تلقى بيان سور لي ديفيرونس اونتر لي دو سيلول، تلقى لي ديفيرونس و لي ريسومبلونس. حنا غنركزوا على من؟ على لي ديفيرونس اللي كاينين ما بين هاد لي دو سيلول. دونك ديما غنمشي غنركز على من؟ غنركز على الميتوكوندري غنركز عليه حيت هو اللي غيعطيني الفرق ما بين هاد السيلول وهاد السيلول. اذا شوف معايا هنا شنو كيبان لك؟ اول حاجه غنحسب لو نومبر دو ميتوكوندري. الا حسبتي معايا لو نومبر دو ميتوكوندري كما كتشوف دابا في لا سيري، هنا كاينين 5 ميتوكوندري وهنا كاينين 4. انا ما رسمتهمش كاملين، هنا كاين 5 4. دونك ما كاينش واحد الفرق في العدد. غنشوف بقاتنا شكون؟ بقاتنا لا طاي. دونك شنو غادي نقول؟ دون لو ميليو ايروبي entre parenthèses figure A les mitochondries sont de grande taille sont de grande taille avec des crêtes développées. bien sûr غادي نلعب على من؟ نلعب على لي crêtes. هما les crêtes sont développées. Par contre, dans le milieu anaérobie, les cellules كيفاش دايرين؟ les cellules مالهم possèdent des mitochondries. Les mitochondries sont de petite taille et les crêtes non développées. دونك هذه كانت لا بروميير كيسيون. وغير واحد لانفو غنزيد نعطي لكم، كاين ليكزامان ديال 2017 ديجا خدمته العام اللي فات مع لي زيليف بوندون بريباراسيون ديال ليكزامان ناسيونال، غتلقاو في ديسكريبسيون. اذا كاين ليكزامان ديال 2017 خدموه حتى هو مزيان. وكاين ليكزارسيس، هذا ليكزارسيس نفسه كاين بالعربيه، الناس اللي كيقراو بالعربيه كاين حتى هو في لين ديسكريبسيون. دونك كانت هذه لا بروميير كيسيون. دونك هادشي اللي كاين في لا بروميير كيسيون هو نديرو كومباريزون اونتر هاد السيلول وهاد السيلول. مزيان. دابا عندنا الدوزيام دوني. في الدوزيام دوني باش ما نقراش دوني باش ما نطولش، شنو عطاونا دو ميليو، عطاونا الميليو 1 والميليو 2. شنو درنا؟ شدينا واحد لي سيلول دو لوفور، خلايا ديال الخميره، وسحقناهم اون في بغوايي لي سيلول، سحقناهم. علاش؟ باش يخرجوا لي كومبوزون ديال ديال السيلول. غنشد هاد السيلول هادي وغادي نسحقها في المهراز في الموكسي صافي، ولي كومبوزون ديال السيلول غيخرجوا. من بعد ندير واحد لوبيراسيون كتسمى سونتريفيغاسيون او ظاهره النبض. لوبجيكتيف منها هو نعزل الميتوكوندري. اذا داك لي دوني كاملين غير باش نعزل الميتوكوندري. خدينا دو ميليو 1 ميليو 2 صافي. ديما تعلم الله يرضي عليك لي دوني ديال ليكزارسيس ديرهم سو فورم دو شيما. علاش؟ الشيما كتكون سهله في الخدمه. دونك عندي الميليو 1 الوسط الاول، وعندي الدوزيام ميليو. في الميليو 1 و 2 درنا لاسيد بيوريفيك. دونك الميليو 1 و 2 فيهم لاسيد بيوريفيك مزيانين. في الميليو 2 درنا الميتوكوندري. في الدوزيام ميليو 100 ميتوكوندري. اذا في الميليو الاول عندنا غير لاسيد بيوريفيك بوحدو وما كاينش الميتوكوندري. في الدوزيام ميليو كاين الميتوكوندري وكاين لاسيد بيوريفيك. حنا شنو كنعرفوا؟ الميتوكوندري ديغراد لاسيد بيوريفيك، يعني لاسيد بيوريفيك غيدخل للميتوكوندري وغيديغرادا في لا ماتريس وغيعطيني اسيتيل كوانزيم ا والسيكل دو كريبس. متفقين؟ مزيان. من بعد O2 غياخد شكون؟ غياخد لي زيليكترون من عند من؟ من عند ان ا دي اش بلس.
اللي كيجي منين اللي كيجي من ديغراداسيون ديال لاسيد بيوريفيك لاسيد بيوريفيك كيديغرادا في لا ميتوكوندري وكيعطيني ان ادي اتش بلس لا في السيكل دو كريبس لا في الفورماسيون ديال لاسيتيل كونزيما صافي اذا هاد او 2 شنو كيولي او 2 sera réduit en H2O O2 كيولي ماء اذا O2 اللي كاين في هذا الوسط غيبدا ينقص علاش حيت كيولي ماء اذا هذا في الدوزيام ميليو هو O2 لا كونسونطراسيون ديال O2 ديميني افيك لو طون علاش حيت O2 كيولي H2O هو O2 se transforme en H2O فين وقع هذا الشيء في لا ميتوكوندري في لا ميتوكوندري O2 كيولي ماء اذا O2 غيبدا ينقص متفقين مزيان هنا ما كاينش الميتوكوندري بويسكو ما كاينش الميتوكوندري او2 كاع ما غاديش تكونسوما غادي نقولها قال لك طلبوا مني في الدوزيام كيسيون قال لك دير ديكريفاسيون غندير هادشي سو فورم دو تيغي غندير الميليو 1 بوحدو والميليو 2 بوحدو دونك دون لو ميليو 1 دو بوين لا كونسونطراسيون ديال او2 مالها ريست ستابل ا 9 ملغ بار لتر هنا عندي 8 هنا 10 هنا انفيرون 9 والونيتي هي ملغرام بار لتر 9 ملغرام بار لتر au cours de l'expérience على مدار التجربه الاو 2 بقى ثابت فيكس مزيان انا كملت البروميير ميليو دابا غندوز للدوزيام ميليو دون لو ميليو 2 لا كونسونطراسيون دو 2 ديمينو ولكن ديمينو بروغريسيفمون حيت لي ديمينيسيون 3 تيب كاين ديمينيسيون فابل بحال هكا مثلا درت ديمينيسيون بحال هكا هذه غنسميها ديمينيسيون فابل متفقين غنسميها فابل ديمينيسيون فابل هذه غتسمى ديمينيسيون بروغريسيف هذه غتسمى ديمينيسيون رابيد صافي دونك كاين ثلاثه كاين فابل بروغريسيف رابيد هذه ديمينيسيون بروغريسيف دونك لا كونسونطراسيون diminue la concentration normalement ديال O2 la concentration d'O2 diminue progressivement en fonction du temps ها هي نزلات من بعد شنو طلب منك قال لك عطيني ديدكسيون استنتاج اذا الفرق ما بين هذا الميليو هو الميتوكوندري اذا الميتوكوندري هو اللي كونسوما الاو 2 علاش الاو 2 نقص هنا وما نقصش هنا حيت الميتوكوندري هو اللي كونسوماه دونك شنو غادي ندير ديدكسيون لا ميتوكوندري est le responsable de consommation d'O2 dans le phénomène de respiration اذا الميتوكوندري هو اللي كيكونسومي الاو 2 صافي هادشي اللي كاين في لا بروميير كيسيون وفي لا دوزيام كيسيون دابا غندوزو للتروازيام كيسيون وغنقرا معكم هنا لي دوني حيت هنا شويه هادشي ديال لاشين ريسبيراتوار فيه ما يدار اذا ها انت ركز معايا دوزيام دوني les mitochondries jouent un rôle essentiel dans la synthèse d'ATP au niveau de la cellule pour déterminer la relation اسمع مزيان بغينا نعرفوا لا رولاسيون entre la consommation d'oxygène ou la synthèse d'ATP بغينا نعرفوا العلاقه ما بين الأو 2 والسينثيز ديال ATP اذا الميتوكوندري عرفناه بانه كيكونسومي الأو 2 وحنا عارفين بان الميتوكوندري كيصاوب الATP دونك شنو هي الرولاسيون اللي كاينه ما بين الأو 2 وما بين الATP مزيان on propose les données suivantes une suspension de mitochondries est préparée dans un milieu riche en transporteurs réduits NADH plus FADH2 et ADP et PI mais sans oxygène اذا غنشدو واحد الميتوكوندري ياك الشباب ها هو ميتوكوندري وغادي نديروه في واحد الميليو اللي هو غيش بالان ا دي اتش بلس والاف ا دي اتش 2 ها هو وانا شنو كنقول لي زيليف ديما ما يمكنش نبقى نشوف باراغراف دوك لي دوني اللي عندي نحولهم للشيما قال لي ميتوكوندري نمشي لورقه الوسخ ورسم ميتوكوندري وندير الميتوكوندري شنو فيه لي كومبوزي ريدوي فيه الا دي بي والبي اي ولكن ديبورفو دوكسيجين دونك لا ميتوكوندري يا اما كيقول لك سون اوكسيجين او بيان ديبورفو يعني سون اوكسيجين جوج ديال المصطلحات اللي كيديروا ديبورفو ولا سون اوكسيجين ما فيش اوكسيجين دونك الميتوكوندري واش غيخدم ما غيخدمش الميتوكوندري باش يخدم ضروري وعقل على هذه ها انت الميتوكوندري باش يخدم خصو O2 بلس شكون بلس لاسيد بيروفيك او بيان الا ما عطيتوش لاسيد بيروفيك كنعطيه لي كومبوزي ريدوي NADH بلس FADH2 يا اما كنعطيه لاسيد بيروفيك او لي كومبوزي ريدوي علاش حيت لاسيد بيروفيك ملي كيدخل للميتوكوندري
هو كيولي ديكومبوزي ريدوي صافي عقل على هذه الله يرضي عليك. اذا الميتوكوندري باش يخدم خصو الاو 2 وخصو لي كومبوزي ريدوي او بيان لاسيد بلوريديك واحد في الجوج. اذا حنا طونكو ما كاينش او 2 طونكو او 2 ما كاينش ما غيوقع والو. يعني ها انت غتجي معايا للكراف. فهاد الكراف شنو غادي نشوفوا؟ غنشوفوا الكونسونطراسيون ديال اش بلس والاي تي بي اون فونكسيون دو طون. هنا اون فونكسيون دو طون، هنا عندنا لاكس دو طون. وفي هاد البوان هادي وقع فارياسيون ديال الكور. اذا النقطه فين تغير الميديان نقطه مهمه جدا. اذا شوف معايا هنا درنا لاجو ديال او 2 يعني افون لاجو ديال او 2 لا كونسونطراسيون ديال اش بلس اي دا تي بي ايتي نول، كانت نول زيرو. علاش؟ حيت او 2 كنعرفوا بان او 2 هو اكسبتور فينال ديال لي زيليكترون، وهذا هو الدونور. هادو سو سون دي دونور. اذا من غادي نزيد انا او 2 اوتوماتيكمون هادو شنو غيديروا؟ غناخذوا اوتر كولور. دونك هادو شنو غيديروا؟ غيعطيو لي زيليكترون لا شين ريسبيراتوار. دوك تي 1 ولا الكومبلكس 1 الكومبلكس 3 الكيو سي والكومبلكس 4 المهم لا شين ريسبيراتوار غدوز لي زيليكترون لمن لعند او 2 شنو غيولي اش دوزو مزيان. وشنو غيوقع لاش بلس؟ لي زاج هاد لي زاج غيخرجوا من الماتريس ليسباس. اذا شنو غيوقع لي زاج؟ ها لي زاج بداو كيبانوا، ها لي زاج ارتفعوا بسرعه. علاش لي زاج ارتفعوا؟ خاصك تفهم معايا المبيان. علاش لي زاج ارتفعوا بسرعه؟ حيت من ضفت او 2 هادو طلقوا لي زيليكترون ولي بروتون ارتفعوا بسرعه فين في ليسباس انترممبرانير. شنو تصاوب ليا ان غراديون دو بروتون. لي بروتون من غيرجعوا؟ لي بروتون غيرجعوا من لاسفير بيدونكولي، غيرجعوا من لاسفير ولا نرسم كاع لاسفير في هاد الجهه، غيخرجوا من لاسفير بيدونكولي، غيخرجوا من هنا من هاد لاسفير غيخرجوا لهنايا. شكون اللي غياخذهم او 2. اذا او 2 كياخذ 2 زيليكترون من عند هذا من عند ان دي اتش اش بلس و اف دي اتش 2 وكياخذ جوج ديال لي بروتون. وشنو كيولي اش دوزو، كيولي ماء. داكشي علاش الاش كينقص. اذا علاش الاش كينقص؟ علاش الاش بدا كينقص هنا؟ علاش الاش ديمينو؟ حيت كياخذوا او 2 باش كيولي شكون؟ باش كيولي اش دوزو. متفقين؟ اذا علاش الاش بان؟ حيت هذا طلق لي زاج طلقهم، ولكن من طلقهم راه خداهم او 2. اذا الاش غير شافع ومن بعد غير ينقص حيت كياخذهم الاو 2. صافي مزيان. اذا الاش بلس من غيخرج من هنا شنو غيوقع؟ ا دي بي بلس بي اي شنو غيعطيني ا تي بي. ها الا تي بي غير يرتفع. اذا هذا هو المبيان اللي كاين هنا. دونك هذا المبيان باش كنفسروا بلا شين ريسبيراتوار هي ليتاب لا بلو امبورطون. Donc, je vais vous la troisième question. En se basant sur les données du document 3, déterminer l'effet de l'ajout d'oxygène dans le milieu sur l'évolution de la quantité d'ATP et de la concentration de H+. إذا ضروري قبل ما نقول شنو هو l'effet ديال O2 خصني ندير ديكريفاسيون ديال الكور. ضروري فيما يعطيوني شي كور خصني ندير لي ديكريفاسيون. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غندير ديكريفاسيون ديال الكورب عاد غادي نقول شنو هو ليفي ديال او 2. اذا من ضفت او 2 شنو وقع؟ تصاوب الاي تي بي. من ضفت او 2 تصاوب الاي تي بي وبان الاش بلس في الميليو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للتروازيام كيسيون. دونك دابا غادي نشوفوا الريبونس نيميرو 3 والريبونس ديال لا كيسيون نيميرو 4. دونك في لا كيسيون نيميرو 3 طلبوا منا باننا نديروا ليفي ديال لاجو ديال او 2 كما قلت لكم. دونك غادي نبداو بالديكريفاسيون ديال الكور. دونك ملي كنمشي للكور باش ندير لي ديكريفاسيون كنشوف البوان دو فارياسيون دي غراف. دونك الغراف فين وقعت الفارياسيون ديالو في هذا البوان. دونك غادير افون لاجو ديال او 2 و ابري لاجو ديال او 2. دونك هنا التروازيام كيسيون ها هي. دونك افون لاجو دو 2 لا كونسونطراسيون d'ATP et celle de H+ était nulle. كانت نول ماشي غير ستابل، كانت نول منعدمه ما كايناش. سي بون. ابري لاجو دو 2 لا كونسونطراسيون دو H+ augmente instantanément.
دونك لا كونسونطراسيون ديال اش بلس ارتفعت في ديك اللحظه انستونتانيمون هاي انيا في نفس اللحظه متفقين بوي ديمينو بروغريسيفمون ها هو انخفاض تدريجي ماشي فابل بروغريسيفمون جوسكا سكيل سانول متفقين دابا لا كونسونطراسيون د'a T P augmente rapidement الا شفتي معايا هنا الكونسونطراسيون ديال A T P في هذا المجال راه ارتفاع سريع ها كيفاش ارتفعت A T P بحال هكا دونك كاين ارتفاع سريع من بعد كيفاش دار واحد ديال لوغمونطاسيون بحال هكا اذا في الاول A T P طلع بالزربه من بعد مشى بحال هكا متفقين اذا شنو دار لا كونسونطراسيون د'a T P augmente rapidement dans un premier temps في اللحظات الاولى كان ارتفاع سريع et après elle augmente d'une manière faible اذا هذه كانت ديكريفاسيون دونك l'effet de l'ajout d'O2 شنو هو entraîne une augmentation de H+ غير من ضفنا O2 شنو وقع ماشي قال لك كمل لي في الاكسبيريونس كامله من ضفنا O2 شنو وقع السينثيز ديال لا تي بي ولا l'aparition ديال H+ dans le milieu l'augmentation de H+ et la synthèse d'A T P هادشي اللي كاين في الكاتريام كيسيون شنو طلبوا منا في الكاتريام كيسيون طلبوا منا en vous aidant du document 4 expliquer la relation entre l'ajout de l'oxygène dans le milieu et l'évolution de la concentration d'ATP et la quantité d'ATP produite. إذا اشرح لي شنو وقع بالنسبة لشكون؟ بالنسبة للATP شنو وقع عليه وشنو وقع للH+. صافي؟ هادشي ابخي لاجو ديال O2. إذا شوف معايا حنا في الدوكيمون 4 شنو فيها لاشين ريسبيراتوار. يعني لاشين ريسبيراتوار ديما فين كنمشي ل 3 رياكسيون اللي شفنا في الكور صافي اللي شفنا في الفيديو نيميرو 4 دونك كاينه لوكسيداسيون دي ترانسبورتور الريدكسيون ديال O2 و H2O ولا فوسفوريلاسيون د'a T P en ATP هاد لي 3 رياكسيون خصنا نهضر عليهم نكتب باراغراف ونهضر عليهم اذا من غنضيف O2 شنو غيوقع لل NADH+ غيعطيو لي زيليكترون دونك شنو رياكسيون دوكسيداسيون اذا انا نكتبها 4 lors de l'ajout d'O2 on note l'oxydation des composés réduits. شكون هما لي كومبوزي ريدوي هما NADH+ و FADH2 حيت هما اللي درنا في الميتوكوندري درنا هاد الجوج صافي تري بيان فيرغول اذا من غادي ندير اوكسيداسيون غيخرجوا جوج الحوايج غيخرجوا لي زيليكترون و لي بروتون les électrons sont transportés le long de la chaîne respiratoire vers O2 les électrons sont transportés vers l'accepteur final O2 le long de la chaîne respiratoire على طول السلسله التنفسيه متفقين et pompage des protons H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire وغيوقع بومباج ديال H+ من الماتريس ليسباس هادشي اللي غيفسر ليا علاش H+ ارتفع بسرعه حيت كاين بومباج كندخل H+ بسرعه في ليسباس انترممبرانير دونك H+ كيتزاد في ليسباس انترممبرانير دونك شنو غيتسمى هادشي دو لا كرياسيون دان غراديون دو بروتون ce qui explique l'augmentation de H+ dans le milieu. هادشي اللي كيفسر ليا علاش H+ كترتفع. Les H+ regagnent la matrice à travers la sphère pédonculée. H+ غادا ترجع à travers la sphère pédonculée et elles sont captées par O2 qui donne H2O. Vous savez? Très bien. D'où la synthèse d'ATP. إذا الH+ ملي غتخرج من لا سفير بيدونكولي شنو غيوقع l'ATP سانتيتاز غيدير الفوسفوريلاسيون ديال ADP اون ATP اذا كما شفتوا هذا كان واحد ليكزامان اللي اختاريت باش نخدموا معكم فيه لاشين ريسبيراتوار فيه كومباريزون ما بين ميليو ايروبي وميليو انايروبي دونك دابا غادي في لا سيونس بروشين ان شاء الله غادي نخدموا ليكزامان ديال 2013 وغندير لكم الاسئله التي تتكرر في الامتحان على مستوى الشابيتر الاول والشابيتر الثاني دونك الا كانت هذه الفكره هذه مزيانه خليوها لي في كومونتير باش نبقى نخدم عليها بزاف في هاد الفروض الجايين كلهم غندير لكم في كل فرد شنو هما الاسئله التي تتكرر فيه باش نوصلوا ان شاء الله لواحد لي نوت اللي هما طالعين دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو هذا بارطاجيو هاد لي فيديو مع صحابكم باش بطبيعه الحال لي زيليف يستافدوا من هاد الدروس بنسبه كبيره وهادشي اللي كاين دونك كنتمنى لكم التوفيق في الفرد الاول ان شاء الله وتجيبوا دي بون نوت دونك تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله والسلام عليكم.